السلام عليكم الشباب، بخير مزيانين. نتمنى يكون كلشي بخير. نتمنى تكونوا كتابعوا الدراسه ديالكم في الدار بديك الشيء اللي كنصيفط لكم دائما وديك الخدمه اللي كنعملوا مع بعضياتنا باش نكملوا على ديك الشيء اللي بديناه. وحاولت نرجع شويه للور باش نفكركم في ديك الشيء اللي ديجا عملناه. اول حاجه واهم حاجه اللي باش نكملوا بها اللي هي لا كونستيتيسيون. هاد لا كونستيتيسيون ديال الشركه كتتم بواحد الجورنال اللي كيكون معروف عند شاك سوسيتي، وحنا ديجا خدامين في سوسيتي انونيم. هاد السوسيتي انونيم عندها واحد الجورنال ودي كونت اللي كتخدم بهم ومعروفين، خصكم تكونوا عارفينهم لي كونت ولي نيميرو ديالهم وكيفاش كتجوز هاد الشيما ديال لا كونطابيليزاسيون هادي. باش واحد السوسيتي كتعمل لا كونستيتيسيون ديالها كتبدا بواحد البروميس دابور. هاد البروميس دابور هو اللي كتشوفوا هنا associé compte d'apport en société en numéraire مع associé compte d'apport en société en nature. هاد لي مونطون ديالهم كيدخلوا في الكابيتال سوسيال. كيفاش؟ هاد عندنا واحد لاسوسيي او لاكسيونير او واحد 4 ديال لي زاكسيونير اتفقوا انهم يعملوا واحد الشركه. ملي اتفقوا يعملوا الشركه، مثلا واحد لاكسيونير قال غيجيب فلوس ارجون نيميرير اللي ديجا قلت لكم نيميرير هو يعني غيجيب لنا الفلوس سواء واحد جوج ثلاثه، ما عندناش شي مشكل. هاد لارجون اللي غيجيب كيدخلوا هنايا في النيميرير في الكونت 34611. كتبت لكم هنا ابريفياسيون وشوفوا في البلون كونطابل كاين داكشي بلو ديتاي. هاد لي مونطون هادو كينزلوا في النيميرير. اما بالنسبه للناتور، واحد لاكسيونير او واحد لاسوسي جابنا دي زابور اون ناتور. شنو هما لي زابور اون ناتور؟ ديجا هضرنا عليهم. هما اي حاجه يعني مثلا في الكلاس 2 كلاس 3 وقدر يكونوا حتى كلاس 4 ولا يقدر يكونوا في الباسيف. يعني مثلا شي واحد جابنا المارشانديز، جابنا ترونسبور، جابنا ماتيريال، جابنا ماتيريال اندستريال، جابنا اي حاجه ديال الكلاس 2 وكلاس 3. ولكن او ميم طون يقدر يجيب لنا دي زابور اون ناتور في الباسيف. مثلا غيجيب لنا هاد المارشانديز وهاد كريوس كليون، يقدر يجيب لنا ترونسبور، يقدر يجيب معاه حتى فورنيسور كيسالو ولا عامل معاه عنده ديك كريدي كيسالو له باش يخلصوا. هاد الكريدي هذا الا السوسيتي عملت بروندون شارج انها هي غتخلص داك الشيء، كنقصوا له لابور ديالو. هادشي ديجا شفناه، غير كامل التفكير باش تعقلوا على داك الشيء هذا. كنقصوا له ديك الفورنيسور من لابور ديالو، عاد كندخلوا المونطون في الناتور. يعني هاد اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور هو ديك المونطون ديال الناتور اللي جابوا لنا واحد لاكسيونير ناقص ديك الفورنيسور او ناقص ديك كريدي او ناقص ديك لامبو او ناقص تي في. يعني اي حاجه جابنا في الباسيف خصها تنقصها، عاد تحسب له ديك الناتور ديالو وتنزلوا هنايا. بكل بساطه غتجمع هاد المونطون ديال النيميرير والمونطون ديال الناتور غيدخلوا فين؟ في الكابيتال سوسيال. يعني انا قلت لكم ا و بي المجموع ديالهم غيدخلوا في الكابيتال سوسيال. الكابيتال سوسيال معروف كون ديالو 11 نيميرير 34611 والناتور 34612. غير هي كاين حاجه اخرى بالنسبه لهاد لي زابور والناتور والنيميرير، كاين فرق بيناتهم. بالنسبه للناتور ضروري خص في الديبار ديال السوسيتي خصهم ديك البروميس او ديك الوعد اللي عطاونا انهم يجيبوا لنا ديك لابور والناتور خصهم يجيبوا اون توتاليتي في الاول. يعني الرياليزاسيون ديال لابور والناتور خصها تكون اون توتاليتي في الاول ديال الكونستيتيسيون ديال هاد الشركه هذه، على عكس النيميرير. السوسيتي كتعطيهم لا بوسيبيليتي اولا على حسب ملي كيتفقوا في لاسومبلي جينيرال شحال يجيبوا في الاول، واش انكا، واش المواتي ديال النيميرير، واش 75%، واش 100%. نشوفوا الحاله ديالنا هنايا بالنسبه لابور اون ناتور خصو يجي يقول لنا اون توتاليتي في الاول ديال لا كونستيتيسيون. هادشي اللي عملت هنا. يعني هاد الاكسيون كابيتال اسي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور هو اللي كيجي كينزل هنا بنفس المونطو ديالو كامل. كينزل هنا مثلا هنايا بيكون نعمل هاك ها هو الكونت ديالو 34612 غينزل هنايا. وديك لي زابور اللي جابوا لنا لي اسوسيي كاملين خصهم يدخلوا في الشيما ديالنا ولا في الجورنال ديال السوسيتي. هنايا في هاد الكلاس 2 غيجي واحد المونطو هنا، في كلاس 3 غيجي واحد المونطو هنا. يعني ديك مثلا هنايا ترونسبور عكسبو ترونسبور، كانت كريوس كليون عكسبو كليون، هنايا كانت مارشانديز عكسبو مارشانديز، اي حاجه جابوها لنا. وفي نفس الوقت الا جاب لنا شي حاجه في الباسيف بحال الفورنيسور بحال لامبو بحال شي حاجه يعني باقي كيسالو شي واحد والسوسيتي غتخلصها له كنكتبوهم هنايا في الكريدي طبعا. وهذا مجموع هذا ناقص المونطو ديال الكريدي هو اللي عطينا هذا المونطو بي. هذا كيفاش كنخرجوا لابور اون ناتور وكنعملوا لا رياليزاسيون دابور اون ناتور. ضروري كتعملوا الليفيلي ديالو مع لا دات ديالو طبعا، الحاجه اللي معروفه ديجا في الكونطا جينيرال. مور ما كيتغياليزا لابور اون ناتور كنجوزو رياليزاسيون ديال لابور اون نيميرير.
هاد الرياليزاسيون ديال لابور اون نيميرال ماشي دايما كيكون لا رياليزاسيون توتال في الديبار على حسب السوسيتي شحال طالبه. هاد الكا هذا اللي عملتكم هنايا الا كانت سوسيتي في الاول قالت غتجيبوا لي 100%، الا سوسيتي قالت غتجيبوا لي 100% في الديبار، يعني هنايا جبنا هاد الكونت ديال النيميرير نزلنا هنايا بالمونطو ديالو مثلا شنو كنا عاملين فيه يعني الفلوس كاملين غيدخلوا هنايا في البنك. هذه الا كانت لا توتاليتي عاد ترياليزا او ديبار وطلبت منه 100%. موراها كنمشيو نخلصوا لي فري دو كونستيتيسيون. شنو هما هاد لي فري دو كونستيتيسيون اللي ديجا هضرنا عليهم؟ هاد لي فري هادو هما ديك لي دروا دونجسترومون، وحسبنا ديجا مثلا فري دو نوتير، فري ديال البوبليسيتي كاملين تحسبوا في الاول، وخصهم يتجمعوا كاملين بهم في هاد الفري ديال الكونستيتيسيون ونخلصوهم هنا. المونطو ديالهم كيتخلص طبعا من لا بنك، معكم عاد تجبروا لا كيس هنايا، ومن بعد خصكم تخلصوا ملي غتخلصوا هاد الفري ديال الكونستيتيسيون هنا لا دات طبعا لي بايمون دي فري دو كونستيتيسيون دايما كنمشيو لي بيلي دو نيميرير ليبيراسيون دي زابور او نيميرير لي بيلي ديال الفري دو كونستيتيسيون بحال اللي قلت لكم بايمون دي فري ديال الكونستيتيسيون. المونطو ديالو غير هو المونطو ديالو كيبقى مجموع بين droit d'enregistrement, frais ديال النوتير, frais de publicité. وغالبا هاد لي فري ديال الكونستيتيسيون كيعطيو لكم محسوبين. حنا كنا شفنا كيفاش يتحسبوا الدغوا دونجسترومون، بالحق غالبا يعطيو لكم محسوبين. الا عطاو لكم محسوبين هنا ديجا كتجبر المونطو كاين في لابليكاسيون وكتنزلو من هنا مزيان، كتنزلو نيشان. الا عطاو لك مثلا تحسب الدغوا دونجسترومون تحسبو عادي، عاد تشوف لابور اللي عندك وتحسب لي دغوا دونجسترومون. كاين لي زابليكاسيون اللي خدموا فيهم هادشي هذا وديجا سرتو لكم. هذه التيما جينيرال اللي زعما تشوفوها دايما في الكونستيتيسيون اللي غتبداو بها. هاد لي 4 ايطاب اللي ضروري يكونوا في بالكم وتكونوا عندكم معروفه. عندكم هنا بروميس دابور، مورا رياليزاسيون ديال لابور اون ناتور ولا كيكوز اون توتاليتي، مورا رياليزاسيون ولا ليبيراسيون دي زابور نيميرال على حسب شنو عاطينا السوسيتي، واش 100% 75%. دابا غنهضروا على هادشي هذا. وموراها كتخلص لي فري ديال الكونستيتيسيون. مور ما كتخلص لي فري ديال الكونستيتيسيون ولا كنسميوهم بالدارجه الصندوق اللي كتخلصوا الدوله، عاد ديك الساعه السوسيتي كتبدا الانشطه ديالها عاديه. بالنسبه لهاد النيميرال اللي قلنا نهضروا عليها، هاد النيميرال هادي بهاد الكا هذا عملنا اذا كان عندك مثلا 100% هنايا قلنا غيجوز لا بنك المونطو ديالو توتال والنيميرال في الكريدي، ولكن افترضوا ان السوسيتي طلبت منهم غير 25%. طلبت يعني 25%. شنو معنى انها طلبت 25%؟ يعني باقي واحد لابارتي ديال 75% ديال هاد السوسيتي ما طلبهاش منهم، يعني بقات واحد لابارتي من بعد غطلبها منهم. ولي دات هادو اللي كتكون عليهم لابيل ديال الدوزيام كا ولا التروزيام كا ولا الديرني كا كيكونوا ابخي، يعني كيكون واحد لا دات محدد في لا جي او ولا في لا جي او كيكونوا محددين ديك لا دات اللي غنعيطوا على الدوزيام كا ولا التروزيام كا. شوفوا هاد الحاله هادي، يعني 25% عيطنا لها، يعني عاد دخلنا هنايا 25%، كتبقى لنا واحد المونطو ديال 75%. ما عيطنا لاش، خصو واحد الكونت ديال هاد الكونت هذا ديال باش نعملوا 75%، يعني ديجا كاينه في الجورنال وما عيطين لا شي، حيت كلشي خصو يمشي بالجورنال. ما يمكنش شي حاجه تخليها وما تعملهاش في الجورنال. خصنا نزيدوا واحد الكونت هنايا الا كانت هنايا 100% وهنا 25%، يعني ما كاينش اللي كيدير. خصنا نزيدوا 75% اخرى هنايا. هاد 75% خصها ان كونت ديال الكونت ديالها اللي نقدروا نخدموا به هنايا هو الكونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي، الكونت ديالو 11-19. هاد الكونت هذا هو الكونت اللي كيحافظ لنا على البارتي اللي ما عيطنا لا شي انها تبقى ديجا كاينه في الجورنال، حيت كيوقعوا بعض المرات مشاكل انه باش تمشي تهضر مع واحد الاكسيونير اولا تمشي تبيع له لي زاكسيون ديالو، خص يكون عندك ديجا داكشي كاين في الجورنال. هنا كيبقى 75%. شنو معنى ديال بقات 75%؟ يعني يجي واحد الغلط نعيطوا على البارتي الثانيه، يعني الاكسيون دائما كتكون عندنا بحال هاي اكسيون كتكون مقسومه غالبا على هاد 4 25% معاوده 4 ديال المرات. دابا دازت غير هاد البارتي هادي صافي، جازت البارتي الاولى اللي هي 25%، كيبقاو لي بارتي اخرين.
هاد لي بارتي اخرين السوسيتي كتعمل عليهم دي زابيل. هاد لابيل حتى هي خصها دوز في الجورنال، ما كتكونش غير في الهواء ولا يعني هي كتقولها لهم بيناتهم، لا كتجوزها في الجورنال باش كتكون عندها هي السوسيتي واحد بيس جوستيفيكاتيف. يعني دائما عندها واحد بيس جوستيفيكاتيف باش تهضر مع الاكسيونير ديالها ولا لا سوسيتي ديالها، حيت غالبا الا كان مثلا اكسيونير كبير وعنده واحد لابا كبيره في السوسيتي ماشي غيبقى دائما يعني كيكون جيرون ولا ديريكتور ولا يعني يقدر يكون اسوسيي وبعيد ما كيشوف والو. يعني ضروري خصك تجوز له المسائل ديال الجورنال، لابيل لونجسترومون كامل خصو يجوزو في الجورنال. غير هي هاد لابيل خصنا نعملو الكونت ديالو. مثلا تسالات هنايا الجورنال مثلا تسالف واحد لاطات، غيجي واحد لاطات مثلا هنايا واحد لاطات اللي نعملو فيها لابيل على الدوزيام كا. هاد الدوزيام كا باش نعملو لابيل خصنا نعملو واحد الكونت اللي غيدوز فيه المونطو ديال لابيل. شحال مثلا دابا مثلا هنا قلنا نو ابلي بقات فيها 75% ياك، يعني هادي 75% نو ابلي. مثلا واحد لاطات السوسيتي غتعيط على 25% الثانيه، حيت 25% الاولى دازت، غتعيط على 25% الثانيه. هادي مثلا تعيط عليها. باش تعيط على 25% الثانيه خصنا نعملو لي كونت ديالها. هنا شنو كان عندنا اسوسي كونت اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي ياك، هذا كيهبط الكريدي اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. شحال كان فيه هنايا 75%. حنا على من نعيطو على 25%، ماشي على 75% كامله، يعني عملنا هنايا 25% المونطون ديال لابيل. دائما المونطون ديال لابيل ما فيهش مشاكل، كتحسبوه عادي وكتنزلو. الفيرسمون اللي كتجبر فيه كاين شي مشكل. دابا هذا عملنا في كريدي كيجي واحد الكونت اخر تقريبا بحالو اكسيونير كابيتال سوسكري ولكن ابلي نون فيرسي. هذا قلنا الكونت ديالو 11 19 وهذا الكونت ديالو 34 62. الا بغيتو تشوفوا هاد لابغيبياسيون اللي كنعمل ليها اون ديتاي شوفوا في بلان كونطابل، واللي عنده الكتاب يشوف من الكتاب. طبعا هادي لابيل طبعا حتى هي خصها لا دات ديالها وخصها ليبيلي ديالها. ليبيلي بحال اللي كنعملو هنايا عاود نعملو نكتبو في الليبيلي داكشي اللي وقع. شنو وقع هنايا ابيل ديال دوزيام كا، نكتبو ابيل دو دوزيام كا. مزيان جاز هنا لابيل هنا نفس المونطو كيكون 25% ياك. دابا مور لابيل كيعطيو واحد لاطات ليميت فوقاش غيجي هاد الفيرسمون. هنا فين كيجيو واحد 3 كا اللي عندنا اللي كل واحد نشوفوه بوحديتو. مورا ما يجيو الفيرسمون معروفه كيجي لارمون ياك، فلوس كيدخلوا في البنكه 51 41 ياك، وهذا كيهبط الكريدي سي سوسكري ابلي نون فيرسي. حيت هنايا كان نون فيرسي باقي ما دخلوش الفلوس غير لابيل، وهذا ملي رجع الكريدي يعني سولدينا هذا المونطو هذا تصولدا. الا كان غيخلصوا كامل بهم غيتصولدا 25% عاد تمشي مع هادي مع هذا، يعني اللي كان نون فيرسي رجع فيرسي دخل في البنك هنا صافي. غير هي في هذا الفيرسمون هذا ماشي دائما كيتفيرسا التوتاليتي اولا 25% غيفيرسيوها كاملين. كاينه 3 كا، كاين الكا الاولاني اونتيسيبي، كاين الكا الثاني غوطارداتير، وكاين الكا الثالث اكسيونير ديفاي. هاد لي 3 كا هذا شكون اللي هو اونتيسيبي هو واحد الاكسيونير اللي مثلا طلبنا منه 25% الثانيه وجاب لنا هو 25% الثانيه وزاد شويه من عنده، زاد حتى 25% الثالثه ولا حتى الرابعه، يعني اونتيسيبا هذاك زاد يعني واحد المونطو اللي ما طلبوش منه وخلصوا. والسوسيتي طبعا كتعطيهم بوسيبيليتي لي زاكسيونير ديالها انهم اونتيسيبيو يعني يخلصوا زايد، ما عندناش مشكل بالعكس. مزيان الاكسيونير انه يخلص مثلا شي واحد يعني عنده فلوس باغي يخلص اكثر من ديك الدوزيام كا، يخلص التروزيام وكاتريام كا في هنا. يعني هنا هذا الكا ديال اونتيسيبي يعني كيخلص زايد، ولكن الا خلص اونتيسيبي الدوزيام كا في هاد لاطات هنايا وخلص التروزيام كاتريام، يعني ملي نعيطوا له في التروزيام كا ما غنجبروش المونطو ديالو، غنجبروه ديجا خلصوا، غنشوفوا كيفاش غيدوز داكشي في الجورنال صافي. هنايا وكاينه الكا الثاني غوطارداتير اللي كيتعطل، والكا الثالث ديفايو هذا كنشوفوهم بوحدو. دابا هنايا نشوفوا الحاله السهله مره هي هذه 30 62. هنايا كيقول لي كونت مونطو مهم 25%، هنايا 25%. الى حتى شي واحد ما اونتيسيبا هنايا ولا حتى شي واحد ما تعطل عليه، يعني المونطو غيجوز عادي.
نتمنى تكونوا فهمتوا هادو ياك، وندوزو موراها دابا نعملو لاكسيونير اونتيسيبي ان شاء الله. نكملوا على لاكسيونير اونتيسيبي، هذه الكالو الاولاني اللي قلت لكم نهضروا عليها. لاكسيونير اونتيسيبي قلنا ملي نعيطوا مثلا على واحد دوزيام كا ولا تخوازيام كا هو اونتيسيبي. فوقاش كاين اونتيسيبي؟ ملي كنعيطوا مثلا على الكا ديال الفيرسمون ديال باغ فراكسيون، يعني ماشي غيفيرسيو التوتاليتي على اونتيسيبي، الا فيرسيو مثلا 100%، الا فيرسيو دابا لاكسيون قلنا هايدا ياك 25 هنا 25 25% ياك. الى السوسيتي في الاول طلبت 100%، راه ما بقى له فين اونتيسيبي، ما بقاش في عنده فيها اونتيسيبي. بالحق الا طلبت منه غير 25% راه كيقدر اونتيسيبي في هاد التروا كا. الا طلبت 50% يقدر يكون اونتيسيبي هنا، الا طلبت 75% كذلك. الحق الا طلبت 100% ما كيبقى ما فيه اونتيسيبي، يعني دائما اونتيسيبي كيكون في لوكا ديال فيرسمون با فراكسيون. الحاله ديال هاد الاونتيسيبي نعملوا واحد باش تشوفوا كيفاش كتجوز لا كونطابيليزاسيون. نعملوا مثلا واحد المونطو، مثلا عندنا واحد 1000 اكسيون، 1000 اكسيون ياك، نعملوا لابيل على 1000 اكسيون دوزيام كا. نعتبروا ان ديجا داز بروميير كا، نعملوا ابيل على دوزيام كا ياك. لابيل كيفاش قلنا كدوز بالكونت 34 62 اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي ان في نون فيرسي، ابلي نون فيرسي. غادي مثلا نعملوا جوج في شهر واحد، عملنا لابيل على دوزيام كا ياك. هذه باعتبار ان بروميير كا داز ديجا داز صافي. ملي تجيو تخدموا لي زابليكاسيون راه بروميير كا دائما كيدوز في الاول في لا كونستيتيسيون غالبا، ولا عاد دوز موتي في لا كونستيتيسيون ولا على حسب شحال داز صافي. هما كيعطيونا هاد لا دات هذه فوقاش نعملوا لابيل، هما كيعطيونا على من نعملوا لابيل. الا عطاهم مثلا جوج في واحد يتعمل لابيل على الدوزيام كا، كتعمل لابيل على الدوزيام كا. الا عطاك جوج في واحد تعمل لابيل على مثلا 50%، تعمل 50% وهي ماشيه صافي. قلنا لابيل كتجوز اسوسي كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي مع اسوسي كابيتال سوسكري نو ابلي ياك. هذا 34 62 وهذا 11 19 ياك. هاد 1000 اكسيون نكتبوا هنايا 1000. الا كانت هذه 1000 اكسيون خصنا نعملوا الفالور نومينال كتساوي مثلا 100 درهم. نعملوا 1000 في 100 في 25% ياك. 1000 في 100 كتجي هي 100000، 25% من 100000 هي 25000. 25000 درهم. حسبوها وتاكدوا من الناس في الدار ملي تشوفوا هادشي هذا، حسبوا مع ملي تكونوا كتشوفوا هادشي هذا، حسبوا وتاكدوا من هادشي هذا. لابيل كتجوز عاديه ب 25000 درهم، وهنايا 25000 درهم ياك. عملنا لابيل كيكتبوا لي بيلي، قلنا هذا عملنا لابيل على الدوزيام كا، ابيل دو دوزيام كا. لا دات ليميت ديال الفيرسمون غالبا كتكون عاطينها لك في لابليكاسيون في لينونسي مكتوبه تما لا دات ليميت فوقاش غيكون الفيرسمون ياك. غالبا لا دات ليميت ديال الفيرسمون اللي متعارف عليها هي 30 جور، 30 يوم كتكون هي لا دات ليميت. بالحق بعض المرات كيعطيو غير 15 يوم، يعني حنا كنلتزموا بداكشي اللي كاين في لابليكاسيون. هنايا كاين جوج في واحد نعملوا، الا كان مثلا عطاونا دات ليميت 15 في واحد هي دات ليميت، اولا 20 في واحد مثلا 20 في واحد لا دات ليميت ياك. إلا لا دات ليميت ديال الفيرسمون 20 في واحد، يعني شنو غيوقع في 20 في واحد؟ غيوقعوا لي فيرسمون، يعني غيجوزو في لابونك 51 40 هنايا ياك، غيدخل الفلوس في البنكه. ولكن حنا قلنا غنعملوا الكا ديال اونتيسيبي. هنايا دائما كيهبط هذا الكونت هنا اسوسي كابيتال سوسكري ابلي نو فيرسي ديال 34 62، والمونطون اللي فيه كينزل نفسه في حاله الا ما كانش الغوطارداتور والديفايو. دابا حنايا باقي موصلناش للغوطارداتور، موصلناش للديفايو، يعني ينزل نفسه 25000. علاش في حاله الا ما كانوش؟ حيت الا كان الغوطارداتور راه ما يخلصش في الوقت، الا كان ديفايو راه ما يخلصش مار. يعني غالبا الا ما كان لا غوطارداتور لا ديفايو راه دائما كيكون نفس المونطون اللي هنا هو اللي هنا. باقي لنا نشوفوا حاجه اخرى اللي قلنا غندخلوها دابا هي اونتيسيبي. الوغ اونتيسيبي حسبوا مثلا ان الاونتيسيبي واحد الاكسيونير مثلا له اكسيونير السعدي عنده مثلا 200 اكسيون، السعدي عنده
بوسيد 200 اكسيون ياك. وفي لابيل فيرسا نعملو مثلا شحال طالبين هاد الدوزيام كا 25% الربع الثاني نعملو هو فيرسا الفيرس نعملو 50%. نعملو المونطو كاع نعملو 200 في 100 في 50%. هادي فيرسا حسبوا هادي شوفوا شحال تساوي هادي 200 في 100 في 50%. 200 في 100 هي 20000 في 50% النص ديال 20000 هي 10000 ياك. 10000 درهم. 10000 درهم هو غيفيرسي حيت عنده 200 اكسيون وغيفيرسي 50%. يعني حنا عيطنا على 25% هادي دوزيام كا ياك. وهو غيفيرسي ماشي غير دوزيام كا غيفيرسي حتى التروازيام كا يعني غيفيرسي 50%. شنو معنى هاد 50%؟ 50% المعنى ديالها ان 25% اوبليغاتوار اوبليغاتوار و 25% الثانيه اونتيسيبي. ما كنحسبوش ان 50% كامله اونتيسيبي، لا 50% فيها 25% اوبليغاتوار على حيت السوسيتي عملت لابيل على 25% و 25% الثانيه اونتيسيبي. كنعني بالثانيه هنايا، اما هنا راه تجي الثالثه هنا هذه اللي اونتيسيبا بها. اجيو ندخلو لي مونطون، خصنا نحسبو شحال المونطون اللي اونتيسيبا به. واش اونتيسيبا ب 50%؟ لا اونتيسيبا قلنا غير 25%. يعني نعملو شحال عندهم اكسيون؟ قلنا 200 اكسيون فوا 100 درهم فوا 25%. شحال تساوي هذه؟ ولا تحسب لنا 10000 يعني تبقى النص ديالها هي 5000 درهم اونتيسيبي صافي. إلا كاين هنايا 25000 يعني نورمال غيدخل 25000 ياك زائد اونتيسيبي ديال 5000 درهم يعني تساوي 30000 درهم هي اللي غتدخل في البنك هنايا صافي. مزيان. نشوفوا دابا باش نعوضوا ليكيليبر هنايا في هذا الجورنال كاين هنايا 25 هي 30000 ياك. باش نعوضوا ليكيليبر خصنا نزيدوا الكونت ديال الاكسيونير فيرسمون اونتيسيبي. طبعا ما غنزيدوش في الديبي غنزيدوه في الكريدي. نزيدوه هنايا اكسيونير فيرسمون اونتيسيبي ا في ا لابريفياسيون. بغيتو تشوفوها اون ديتاي بلون كونطابل شوفوا وقارنوا داكشي. المونطو ديالو هو 5000 درهم اللي اونتيسيبا به، وهنا الكونت ديالو 44681 وهيدا كندوزو الفيرسمون ديال الدوزيام كا. ولكن هادشي ما كيوقفش هنايا. علاش؟ حيت ملي نعملو لابيل على التروازيام كا الناس كاملين غيخلصوا الا هاد السعدي هذا. علاش ما يخلصش؟ حيت ديجا خلص. حنا نشوفو دابا كيفاش نعملو. مثلا هنايا خلصوا 20 في واحد، نعملو لابيل على التروازيام كا مثلا في شهر 5، نعملو مثلا 5 في شهر 5 لابيل على التروازيام كا ياك. نفس الكتابه كتعاود لابيل دايما كتعاود نفس الكتابه. اسوسيي كابيتال سوسكري ابلي نو فيرسي مع اسوسيي كابيتال سوسكري نو ابلي. المونطون نفسو حيت التروازيام كا 25000 هنايا 25000 ياك. وكنكتبو الليبيلي ديالنا ابيل دو تروازيام كا. كنكتبو الدات ديالنا كتبناها، كنكتبو لي نيميرو دو كونت ديالو 34 62 11 19. هايدا كنكونو دوزنا لابيل. دابا خصنا ندوزو الفيرسمون. دوزو هنايا الفيرسمون. ندوزو هنا الفيرسمون مثلا هنايا 5 في 5 نعملو 20 في 5 يكون دات ليميت ديال لي فيرسمون 20 في 5 دات ليميت. دايما لي فيرسمون فين كيدوزو في لا بونك ياك. نعملو لا بونك ديالنا 51 41 لي مونطون يجيو هنا
كان كريديتي قلنا الكونت 3462 هنا نهبطو اسوسي كابيتال سوسكري ابلي نو فيرسي ياك 34 62 ما عندنا شي غوطارداتير وما عندنا شي ديفايو المونطو غيبقى نفسو 25000 ولكن في لا بنك ما تدخلش 25000 علاش؟ حيت ديجا واحد السيد اسمه السعدي خلص ديك التخوازيام كار ديالو ها هو اونتيسيبا به قبل ما نعيطو عليه ها هي هنايا 5000 هادي اونتيسيبا بها يعني هنايا في لا بنك غتدخل شي 25000 غتدخل 25000 ناقص 5000 ديال اونتيسيبي غتساوي 20000 درهم هي اللي غتدخل في لا بنك 20000 درهم داخله في لا بنك باقي ما كاينش اللي كاين تما قبيلاتي زيدنا الكونت ديال افي ا في الكريدي دابا افي ا كيتصولدا يعني وصل الوقت ديال ديك التخوازيام كار يعني ملي كنعيطوا على التخوازيام كار اللي ديجا اونتيسيبا به صافي كنسولدي ديك الكونت كنعملوا الكونت ديال ملي غنسولديوه كان في الكريدي غيطلع الديبي اكسيونير فيرسمون اونتيسيبي 44681 وهنايا المونطو ديالو اللي هو 5000 درهم وهيدا كنكونوا سولدينا الكونت ديال اونتيسيبي وكنعملوا اللي بين هنايا فيرسمون دو تخوازيام كار ياك هنايا ضروري هنا اللي بيلي ما كتبناهاش ضروري خصكم تكتبوها هنايا فيرسمون دو دوزيام كار اي فيرسمون دو مسيو السعدي اونتيسيبي خصك تكتب هنايا فيرسمون دو دوزيام كار اي فيرسمون كتبوها لابريفياسيون فيرسمون اونتيسيبي دو السعدي خصهاش تنسى دائما خصها يكون ليبيلي ديال هنايا الوغ هذا كيجوز الفيرسمون ديال الاونتيسيبي خلصنا قبل وكنمشيو نسولديوه ولكن كنردوا البال ملي غنعيطوا التخوازيام كار انه ملي غنجيو نفيرسيو غنجبروا واحد ديجا خلص بهذه البساطه هذه يعني صيفطكم دي زابليكاسيون غتجبروهم في لي ليان تما فين غنزلوا هاد لي فيديو سواء في يوتيوب سواء في الموقع ديالنا في فيسبوك ديك الساعه ان شاء الله نصيفطكم دي زابليكاسيون اي واحد عنده شي مشكل ولا ما فاهمش شي حاجه يراسلنا وان شاء الله يكون على الخير والله يوفقكم كاملين.